عليكم المشاهدين ديالنا، كي دايرين بخير، كي دايرين بالصحه. نتمنى والله تكونوا بصحه جيده وهذا الفيديو لقاكم بصحه جيده. وما تنسوناش من لايكات ديالكم والتعليقات ديالكم، واللي بغيتوها ديروا كتبوها لي في التعاليق، وان شاء الله نكون على حسن الظن ديالكم. واليوم غنقدم معكم واحد مقبله بالحامض، عصير ديال الحامض زوين ومنفع هاد الامراض ديال كورونا وداكشي. عصير الحامض منفع مزيان هاد المرض، بالنعناع والحامض والسنيد. ساهل، عصير ساهل ومفيد، مزيان للبرد، مزيان للسخانه، مزيان لهاد الامراض ديال كورونا. نتوما معانا على بركه الله. كنقي الحامضات ديالنا مزيان. بالنسبه عندي جوج حامضات، حامضات يكونوا زوينين، يكونوا غلاضين. وهاد البيض كله ما تخليوش، حيت هاد البيض هو اللي كيطلق المراره في العصير. هاد البيض نقيه مزيان، حيت هو اللي كيطلق هذيك المراره. الحامض هاد العصير زوين ومفيد. عندي واحد الاستاذ لقاني دايراه وشربو بحث عليه، قراه لقاه فيه فوائد مزيانه، فعيط عليا وعطاني الطريق. ديما كيدير وكيشكرني عليه وكيتفكرني به. واليوم قلت نديرو المشاهدين ديالنا على حسب هاد المرض ديال كورونا وداكشي كيشربوا الوليدات ويشربوا الكبار والصغار وكلشي. عصير زوين، كيقولوا الحامض كيضعف القلب وداكشي. بالنسبه لهاد العصير كيجي زوين، مفيش العظومه، مفيش هاد الحامض، شتيش في لا عظم لا والو. دابا درنا الحامض ديالنا ونقيناه. تحيدي ليه العلف، تخلي ليه لا علف لا والو. كتزيدي مع واحد الغريقات ديال النعناع، واحد رابعه السنيده كتبقى على حسب الذوق. اللي بغا يكتر الحلاوه يكتر السنيده، ما بغاش رافعه كدير شي تقريبا جوج اطرو بحال هكا ديالها. سواء كديروا الماء بارد متلج. صافيو بهاد الغربال باش ميبقاش مهلها. داكشي ديال النعناع، داكشي اللي بقى لكم من الصافيه. حاولوا طحني واحد نص، دير مع واحد نص كاس الماء وطحنوه مزيان وصفيوه بحال هكايا. هانتوما المشاهدين ديالنا كيفاش كيجي الحامض، كيفاش كيجي عصير الحامض. بالنسبه جوج حامضات داروا لي بحال جوج اطرات الماء، رابعه السنيده والثومه على حسب الذوق. انا ما كنبغيش شويه الحلاوه مع السكر، كنبغيش الحلاوه بزاف. ونتمنى والله تكونوا بصحه جيده، وهذا الفيديو لقاكم بصحه جيده. ومتنساوناش من التعاليق الزوينين ديالكم، وبالصحه والراحه. واللي كتوحم تسمح لينا، واللي حامله تسمح لينا. الله ييسر لكم كاملين والله يعاونكم. يجي بارد ومنفع مزيان. نتمنى والله تكونوا بصحه جيده.